إنه نحن كبرنا مع بعض، بس يلي ما بعرفه إمتى صرت رجال كتير هيك. ليش خايف حدا يشوفنا؟ أنا أصلاً بدي الدنيا كلها تشوفنا. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you لوين مسافر؟ 10 سنين لورا مشان أقول لك إنه أنا رح أكون إلك وبحياتي ما رح أكون إلا معك. غمضي عيونك. كمان؟ إيه؟ فتحي. بعدك متذكرها؟ طبعا متذكرها، هي أول هدية جبت لك إياها. بتعرف إنه الأولى بعد عندي؟ بس هي مو مثلها. بلا مثلها. لا مو مثلها. ليه؟ شو الفرق؟ هديك استغنت عن حلمها مشان حبيبها، بعدين هديك حبيبها الحقير تركها وراح سافر. فعلا حقير حبيبها. بينما هي ما بتتغير من شان حدا، وهي حبيبها هالمرة هو اللي اجى لعندها مشان يقول لها انه انا بدي اعوضك عن ال10 سنين اللي راحوا منك. Of me and you give me all of you. Oh. صحيح الحركة اللي بدي أعملها هلأ هي كتير كليشيه، بس أنا بصراحة بحبها. شو هي؟ أنا بدي إياكي تكوني أم أولادي. بتوافقي؟ My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges. في هيدا. All your perfect imperfections. لا مبسوطة؟ يلا. لا ليش مبسوطة؟ لا مبسوطة. لا. ميرنا أنا هلأ بدي أعرف التفاصيل المملة، كيف تقدم لك يوسف لزواجك؟ يلا احكي خلصينا. شو بدي أحكي لأحكي؟ إذا بخبركم إنه بعدني لهلأ أنا هيك بحلم، ما بعرف إذا هيدا حلم ولا حقيقة، والله ضايعة. مش عم بصدق هيدا محبس، يعني أنتم شايفين مثلي إنه هيدا محبس؟ إيه؟ لا هيدا بروجيكتور وعمينه. يلا احكي احكي. احكي بقى، بكره بتصيري مدام التلي ومش رح فينا نقعد هالقعدات. فشرتي، شو شايفتيني بلا أصل؟ يا أختي كوني بلا أصل بس تجوزي. 'Cause all of me loves all.